السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا بكم على قناة الجديد. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، ترك تعليق محفز لنا. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. كيفاش تليكيدي نغمتي؟ كيفاش تليكيدي رنتي؟ كيفاش ليكيدو هذه النغمة اللي كل ما تفليكسي في أوريدو ينحوا لك الرصيد، يسرقوا لك الرصيد، يدوا لك الرصيد، ديما الرصيد تاعك ناقص. تبع معايا كيفاش ليكيدو هذه النغمة الثاقبة للجيوب. كل ما عليك فعله يا عزيزي المشاهد أو عزيزي العضو أو عزيزي الجزائري هو إرسال كلمة كيوتر أو حرف Q إلى الرقم 53 53. طبعا الرسالة غير مجانية، ما زالوا يدونا في الدراهم، غير مجانية ب5 دينار. تدخل الرسائل تاعك، تكتب كلمة Q هكذا وتقوم بالإرسال، أو تقوم بالكتابة هكذا، أو تقوم بإرسال كلمة كيوتر هكذا إلى الرقم 53 53 هكذا. إذا كنت مشترك راهم يقولوا لك تم الإلغاء، وإذا كنت ماكش مشترك ريبوندو لك أيضا message يقولوا لك أنت غير مشترك. هكذا تتخلص من هذا النغمة اللعينة هذه اللي ديما تسرق لك الرصيد. إذا كان عندكم سؤال استفسار اتركونا في أسفل هذا الفيديو في تعليق، والسلام عليكم.